تحذير كبير من وكالة ناسا للعالم حول مستقبل الأرض، ما الذي يتخوف منه العلماء خلال الفترة القادمة، بعد أن رصده العلماء خلال العام الماضي ومتابعة سرعته التي أثارت قلقا كبيرا من ارتطام كوكب غامض بالأرض، إلا أنهم الآن استبعدوا ذلك السيناريو لتظهر تخوفات جديدة من قرب ارتطام هذا الكوكب بالقمر. فهل يؤثر هذا الارتطام؟ العلماء يكشفون أنه لا يوجد أي تخوف على الأرض، إلا أن القلق الحقيقي هو أن سيتسبب في اضطرابات في النشاط الزلزالي القمري، مما يؤثر على المعدات العلمية لاكتشاف القمر ومستقبل الرحلات إلى الفضاء.